والعقيد اللي قبله يبرر انه ممكن. في ايضا واحد اخر هنا كاتب بالفرنسيه قريت له يقول لك بان هذا يخلينا ان ممكن الجزائر ما تخليش فرنسا تلعب في الحدود نتاعها. وين عايش؟ ما هو الجزائر هي اللي فتحت الاجواء لفرنسا باش تحتل المال. ما هو الجزائر بكل اسف والم نظام الجزائري عصابه. وباعتراف وزير الخارجيه العمامره هي اللي قدمت كل الخدمات لفرنسا. وبتاكيد من وزير الخارجيه الفرنسي اللي قال فتحوا لنا الاجواء بدون حدود ولا قيود. مازال يعاود فيها. احنا قلنا نعاودوا لك يا سي زيطوط يا كذاب. دوك نوريكم باش تشوفوا الكذب ديالو كيفاش داير. دوك تشوفوا مليح. قالوا مالي لي غافال فرونسي نون جامي سورفولي l'Algérie. هاي سورفولاو المروك. هاي وتشوفوا زيد نوريلكم ها جون افريك. دوك نوريلكم جون افريك هكذا اكسكلوزيف قالك جامي. هاي جون افريك اكسكلوزيف. Les rafales français n'ont jamais traversé l'espace aérien. ويعاود فيها هذاك الوقت نوريوها له بصح معليش يزيد تجي يكذب عليكم بصح نعاود نولي نقول لك انايا. Le 13 janvier, Laurent Fabius, le ministre français des Affaires étrangères, annonce que les avions Rafale français ont survolé l'Algérie pour bombarder les sites djihadistes autour de Gao. علاش دارها هذيا؟ دارها باش حب يدخلنا درع في الاخر في لاكار تاع الماني. Alors, précipitant ainsi Alger dans le conflit malien. Aujourd'hui, Jeune Afrique apprend que les avions de chasse sont en réalité passés au-dessus du Maroc. Jeune Afrique, c'est un journal marocain. D'ailleurs, Paris le 15 janvier, au siège du commandement de la défense aérienne et des opérations aériennes. Le ministre français de la Défense, Jean-Yves Le Drian, se fait présenter devant quelques journalistes les détails opérationnels du raid que 4 avions Rafale ont effectué 2 jours auparavant sur les sites djihadistes de la région de Gao, dans le Nord Mali. Gao, Chomleha. Sur un écran devant le ministre, on distingue le plan de vol que les chasseurs bombardiers français ont suivi, entre Saint-Dizier et N'Djamena, Tchad. Duré 9h35, avec 5 ravitaillements en vol. Les pilotes ont l'ordre de faire des frappes rapprochées. راحوا المروك علاش؟ باش يديروا لي رافيتايمون في السماء باش ما يحبسوش. لي رافيتايمون منين يجوا؟ كان يقطع كاع الجيري كامل ما عندوش شكون يرافيتاي. الجيري ما ترافيتايش باسكو هو عنده دي رافال. سي با لا ميم شوز كيما الطياره تاعنا. سكيفي سي لي بورت افيون تاعو سور لوسيون هكذايا اللي هما اللي يديروا له الرافيتايمون تاع ليسونس باش يدور على المروك موريتانيا ويدور حتى لتشاد. تم يدير بوزيسيون يولي ديماري من تشاد يضرب يعاود يولي لتشاد. لو كان جالس على الصخرة تاع الجزائر كاع يترافيرسي كاع تيريتوار الجيريان ما كاش شكون يدير له رافيتايمون فول. اوبليجي عليك ترجع للمروك تكنيكمون بارلون. هذاك لورون فابيوس قال الهضره هذيا بالعاني باش يشعل النار في الجزائر ويحب يدخل الجزائر في الكونفلي. باسكو الارهابيين كانوا تاعهم هما اللي حطوهم جاو من ليبيا. هما اللي سلحوهم في ليبيا هما اللي قلبوا ليبيا باش دخلوا من ليبيا. هذوك الارهابيين القاعده في المغرب العربي. دونك زيتوط كذاب يكذب عليكم ما كاش منها سي بافري يعني وليت لكم. هو يامن ميني زافير طونو تاع فرنسا يامنوا بيان سور كان يروح يبيع لهم كان يروح يبيع لهم بيان سور يامنوا. هو يقول كاع ما كاش ديفونغاردي هاد لانفورماسيون باش تعرفوا يعني. دوك نجي نوري لكم الخريطه بيان كوم يلفو. نوري لكم الهواء. هاي اللي كاكو تشوفوا ها نوري لكم
هاي الجيري، هاي لا فرونتيير الجيريان، هاي اللي كامل، ها من جازو، ها على المروك، هوب حتى نجامينا، ما قطعوش تريتوار الجيريا هكذايا، يا طيحهم اونفول هنا وهنا وهنا، يا ربي طيحهم اونفول. De bloquer les avions sur place. Grâce à la PPS, c'est un centre qui est armé 7 jours sur 7, H24. Ça grouille toujours de monde, et ça, c'est ce qui nous permet notre grande réactivité. Au travers de ça, c'est comme je vous l'ai dit, on a privilégié la rapidité. L'état-major opérationnel qui est ici est en contact en permanence avec le CPC. Au GIFAC, à N'Djamena. Après, donc bien sûr, on a continué à suivre les échanges à N'Djamena. Après, donc bien sûr, on a continué à suivre les échanges. Je tenais à venir ici. راكو فاهمين صغار، هو كذاب يكذب عليكم. تسمى هو راهو حاب ينوضكم ضد الجيش كاريمون، حاب يضرب الشعب بالجيش باش الشعب يكره الجيش الجزائري ويقولك شوف راح يخدموا، يامنوه بلي الجيش تاعنا راح يخدم تحت لي زور تاع الامريكان. تحير دوخ لازم ندخلو حنا، وي خلاص فيني هذيك نقعدو ساكتين. دوك نوري لكم يا خوتي علاش هذا نقول لكم خابيت من الخوبات الكبار. ستادير هدايا عنده اون فونجونس بيرسونيل شخصيا برك، حب يخلف الطال يقلب البلاد يسيب الدم تسيل الدم يسيل باش هو يتهنى يفرح يقول لك هذا واش راهو حاب، هو ما عنده ما يخسر. في الجزائر كونداني ب20 سنه سيتوانتي بريطانيك هكذا يخسر كلش ما عنده والو، ما إلا ريان دو تو، لا افونير بوليتيك ولا حتى حاجه، يقعد تاع صالونات وتاع لي تلفزيون وتاع يوتيوب وفيسبوك، هذا ما كان ريان دو تو. يخدم على اردوغان ومؤتمر الامه والاخوان المسلمين، هو اللي هو منهم.